استنى شوي، انا اول مرة بجي على العزاء، شلون واحد بده يعزي؟ ايه بتفوت تقول لهم عز الله واجركم وبتسالهم شلون منيح. ايوه ايه سهلة، يلا. العمر لكم والله يرحمه. شلون توفى المرحوم؟ صار مشكلة بالضيعة وبالغلط اجته ضربة على راسه. حسبنا الله ونعم الوكيل، يعني كانت ضربة سبب موته؟ لا، طلعت الضربة بسيطة ومشي حاله. ايوه، شلون لكمان؟ إيه من بعد الضربة بفترة صار عنا حريق بالخان، فات ليطفيه قام احترق. يا لطيف يا لطيف، معناتها ما انحرق. لا، اجانا حكيم من البدو عالجه ومشي حاله. يعني ما مات حرق؟ لا. لكن شلون مات؟ راح ليفلح الارض، ولما وصل على راس الوادي قلب وصار 100 شخفي. المرحوم؟ لا، الدركتور. يعني المرحوم مات بحادث تراكتور؟ لا، انكسر كم كسر، جبنا له المجبر ومشي حاله. حسبنا الله ونعم الوكيل، لكن شلون مات؟ كان قاعد تحت الحيط، وجت نسمة هواء وطب عليه الحيط. يعني مات محروس، الله يرحمه على الموت. لا لا، الحيط طلع تراب وما صابه شيء. الله اكبر، لكن شلون مات؟ راح على المدينة وهنيك نزلت عليه قذيفة. يا حسرة، يمكن ما لحق يتنفس. لا، اتنفس واخذناه على المشفى. ايه ومات بالمشفى؟ لا، عالجوه وطالعوا. لك شلون مات؟ شلون مات؟ شلون مات؟ اخوي تجوز رقاصة، ولما ندري ابوي اجت رشقة وانجلط. ايوه، يعني مات مجلوط. لا. لكن لحقنا بحبة تحت اللسان. كان كامش كبل الكهرباء وكل فكرة ما في كهرباء، وفجأة اجت الكهرباء نفضته نفض. ايوه، هلا ما تم لك حجة، اكيد مات لانه الكهرباء بس مسكت الواحد ما تركوا له حتى تقتله. لا ما مات، لان الكهرباء طفت دغري. ولك لا دهس مات، ولا حرق مات، ولا كهرباء مات، ولك شلون مات؟ شلون؟ ايه ما قلت لكم؟ لك ما قلت لنا، قول. كنا نازلين على البحر نصيف، نزل معنا على المي، نحن طلعنا وهو ما طلع. ايه الحمد لله، يعني مات. لا ما مات، ما مات. طلعوا لك بتحكي شلون مات ولا بلحقك فيه؟ طور بالك رح احكي لك. بعد كل شيء صار معه اضطرينا نطخه لحتى يموت. الحمد لله منيح اللي مات وخلصنا. يابا يابا. ايش في يابا؟ جدي ما مات، صحي من الموت. شنو؟ لك لسه بيركين؟ لك قوموا نقتله نخلص منه.